ليان؟ نعم ماما. عم تدق لك شفا، خدي احكي. Okay. الو، اي شفا حبيبتي؟ الحمد لله، وانت كيفك؟ شو عزمتينا حفلة المشاهير؟ Okay okay، بس اي ساعة؟ الساعة 8 المساء. Okay okay، لا okay يلا bye. مثل ما لكم شايفين يا guys، دقت لي شفا عزمتنا حفلة المشاهير. هلا لازم نحنا نروح نشتري فستان وساوي شعري واتحمم، وعنا كتير شغلات. يلا خلينا نبلش على السريع. لكل حدا ما بيعرفني، أنا ليان، عمري 6 سنين. خليكم عم تتابعوني، أهم شي لا تنسوا تعملوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. يلا خلينا نبلش. وهلأ يا حلوين، أول شي رح نعمله أنا وليان هو إنه نزلنا على المول لحتى نختار أواعي حلوة، وكمان لحتى نجيب هدايا لكل المشاهير، لشفا وهيلين وهيفي وخلودة وكل المشاهير يلي بتحبون. خليكم معنا لحتى تشوفوا شو صار. تعي نشوف هون. لا ماما، هذا صغير عليكي. صغير؟ روحي لنتفرج. هلا انا دقيت لشفا بس ما بعرف ايمت رح تصل، قالت لي هي على الطريق، فلازم بسرعة بسرعة. يلا خلينا نشوف هدول. السريع. شوفي هاد ليلي. هاد شوف. شوفي هذا الطقم حلو كتير. ليكي في عندك هذا الطقم كمان. Wow، شوفي شوفي، لقيت احلى طقم مناسب. حلو كتير. اشتري. اللي بدك اياه. تعي خلينا نكمل اول. حاسة كتير ضيق علي. Okay كملي لقدام. تعي خلينا نشوف القسم الثاني، كأنه في شغلات حلوة هون. هون شوفي هدول. يا ريت لو فيها هدايا شي. وهلأ يا guys قسنا كذا قطعة، حبينا نورجيكن ياهن مشان تختاروا معنا. شوفوا لي هالفستان الوردي قديشه حلو، قديشه لابق لليان. لا تنسوا تضغطوا like وتكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات. وهلأ حبايبي خلصنا مشوارنا، اشترينا هدايا لأغلب المشاهير واشترينا تياب، وهلأ راجعين على البيت لحتى نجهز حالنا. خليكم معنا. هلا يا guys، بعد ما اشترينا الفساتين تعالوا اختاروا لي شو البس. أول شي عنا هذا يلي لونه هيك، وعندي هذا. هي كنزة، شو بيجي مع الكنزة يا ليلي؟ هي التنورة. وشو كمان؟ وكمان في عنا هذا الفستان الأزرق وهذا فستان الفوشي. أنا بالنسبة إلي اشتريت هذا الطقم. كتير حلو اختيارك يا ليلي، وانتو كمان يا حلوين اعطونا رأيكم بالتعليقات اي حبيتوا اكتر شي. يلا يا ليلي ما عاد معنا وقت، خلينا نلبس ونساوي لك شعرك ونجهز حالنا لنروح. متحمسة؟ أكيد متحمسة. يلا خلينا نجهز حالنا. شو رأيكم نخلي شعراتي هيك curly ولا ليشون؟ أنا بالنسبة لإلي حابة خليهم هيك، وانتوا اكتبوا لنا بالتعليقات شو بيناسب لحتى أروح فيه على الحفلة، هيك شعري ولا بالتليش. يلا ما معنا وقت، خلينا نجهز حالنا. وهي البسي ال outfit تبعي. Wow يا ليلي طالعة مثل الأميرات. وطبعا اخترت معه. ورجيهم ورجيهم، دوري ورجيهم كيف طالعة. هذا القوس مشان اطلع مثل الاميرات. Wow، حطيه على راسك لشوف. هاتي خليني ساعدك. هذا هيك بينحط مثل عقد. wow قديش هيك طالعة حلوة يا ليلي، بتجنني. انتو كمان اكتبوا لنا بالتعليقات اي outfit حبيتوه، هاد يلي انا لابسته ولا هاد ولا هاد ولا هاد. ماما ماما لا تنسي الهدايا اللي جبنا لها لغجر وريم وشفا وسوسو. اكيد اكيد، ورجيهم للمتابعين شو جبنا لهم هدايا. هاي لريم هي جبناها صح؟ لريم، لأن ورجيهم اياها. هي ريم كتير بتحب. افتحيها ورجيهم اياها. okay. هذا فرد بوالين مي. ورد. wow wow كتير حلو، اكيد كتير رح يعجبها صح؟ صح. وهلا كمان شو جبتي لها لشفا؟ جبت لها لشفا هي ال makeup. wow. شوفي كيف من جوا. wow كتير حلوة، اكيد رح تعجبها. اكيد. صح؟ صح. وهلا بقيان الهدية لسوسو لغزال. هي لسوسو لغزال. ورجيهم شو جبتي لهم. okay. هي اللعبة لسوسو. wow كتير رح تحبها سوسو صح؟ صح. هي الطابة بنلبس الكف من هون، تلعب بأشخاص للاثنين، بتزت الكف ولازم تلزق هون. تمام كتير حلوة. تمام. حزيرة شو جبت لها لجا. شو جبتي لها؟ هدية مثل شفا بس تقريبا يعني. ورجينا. wow كتير كتير حلوة، أكيد رح تحبها غزل كتير. أكيد. يا عمري يلا ضبي الهدايا، خلينا ننطلق لأنه دوبنا تأخرنا. يلا. كمان شو رأيك نعمل لهم قالب كيك ناخده معنا ليلي وشوية حلويات؟ اي والله نسينا انه لازم هيك نساوي للحفلة. okay رح نساوي شوية حلويات وناخدهم معنا كمان صح؟ صح. يلا. هون يا guys أنا وليان جهزنا أطيب بيتزا. لا تنسوا تعطونا رأيكم بالتعليقات، وبرأيكم رح يحبوها المشاهير ولا لا. وكمان جهزنا لهم قالب كيك كله مغطس بالشوكولا من برا ومن جوا، أكيد أكيد رح يعجبهم. وهلأ صرنا جاهزين، خلينا نروح على حفلة المشاهير وما نتأخر. وهلا صار عنا كل شي جاهز، الحلويات والكيك. يلا خلينا ننطلق. يلا يا ليلي خلينا نروح. دقيقة ماما، وسمعت موبايل عم يرن. يلا شوفي مين عم يدق. شفا. ردي عليها شوفيها. الو، ايه شفا؟ ايه ايه انا جاهزة. شو؟ تأجلت الحفلة لغير يوم؟ شو عم تحكي؟ ليش؟ ما بعرف، قال صار عندهم ظروف وتأجلت الحفلة لغير يوم. يلا بسيطة. خلص شفا، لا خلص لا تزعلي، خلص إن شاء الله إذا قررت غير يوم بشوفكم. طيب يلا bye. مثل ما شفتوا يا متابعين، شفا دقت لي وقالت لي إنه ما حتيجي، ما حنقدر اليوم نساوي الحفلة لأنه صار عندها ظروف وما قدرت إنه. يلا بسيطة، لا تزعلي يا ليلي، بنشوفهم بغير يوم. okay، بس بما إنه جهزت لهم الهدايا وكل شي، شو رأيك نوزع الهدايا على كل مين بيعمل لنا like وبيشترك بالقناة؟ اي والله معك حق. okay، كل مين بيعمل لنا like وبيشترك القناة بدنا نهديه هدية كتير حلوة، صح يا ليلي؟ صح. لا تنسوا تعملنا like، تشتركوا بالقناة، وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. bye، بحبكم. وهيك يا حلوين بيكون خلص الفيديو تبعنا. ليان تضايقت شوي بس بعدين راضيتها، وغير يوم رح نروح على الحفلة بإذن الله. إذا حبيتوا الفيديو تبعنا لا تنسوا تعملوا لنا like وتكتبوا لنا تعليق حلو مثلكم، واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد.